مرحبا، كأس العالم 2026 اقترب من النهائي وصار يلفظ أنفاسه الأخيرة. 4 فرق وصلت بجدارة واستحقاق. فرنسا تصطدم بالماتادور الإسباني، والأرجنتين بمواجهة إنجلترا. بهذا الفيديو رح نستعرض مشوار كل فريق من الفرق الأربعة، وراح أتوقع الفريقين رح يتواجدوا بالنهائي. لا مش بس هيك، رسميا رح أعطيكم المنتخب المتوج بكأس العالم 2026 بقلب أمريكا. طيب، بتاريخ 14/7 بتترك كل شيء من ايدك وبتركز بمجرد انطلاق صفرة بداية اقوى واشرس مواجهة بكأس العالم 2026. ايوه، مثل ما بتسمع، اشرس مواجهة بين منتخبين من اقوى منتخبات العالم والافضل بالمستوى والاسماء والمهارات الفردية. لامين يامال بمواجهة كيليان مبابي. منتخب الديوك اقوى منتخب حاليا، عنده لقبين كأس عالم تاريخه سنة 1998 وسنة 2018. المنتخب الفرنسي وصل للدور نصف النهائي بعد ما لعب 6 مباريات وحقق انتصار ب6 مباريات، يعني ولا تعادل ولا خسارة. فاز دور المجموعات على السنغال والعراق والنرويج وتأهل كمتصدر للمجموعة. وبدور 32 سحق السويد الثلاثية، اما بدور ال 16 فانتصر على الباراغواي بهدف يتيم. وبالدور ربع النهائي للاسف اقصى المغرب بهدفين نظيفين. طيب، فرنسا سجلت 16 هدف واستقبلت هدفين فقط، والهدفين كانوا بدور المجموعات، هدف من السنغال وهدف من النرويج. على فكرة هذا الوصول الثامن بتاريخ المنتخب الفرنسي للدور نصف النهائي من كأس العالم. هداف المنتخب بهي النسخة كيليان مبابي برصيد 8 اهداف. يا جماعة، نسخة مبابي مع المنتخب الفرنسي بتذكرني بفترة اللعب مع باريس سان جيرمان وكيف تألق وانفجر تهديفيا، بس مع ريال مدريد ما عم نشوف بهي المستوى. شو السر؟ تراجع اللاعب او ريال مدريد اثر على اللاعب؟ شو رايكم انتم؟ طيب، اذا كان مبابي انفجر وعم بينافس على لقب الهداف، فلامين يامال مختفي تهديفيا. تخيلوا، هدف واحد فقط امام السعوديه دور المجموعات. اسبانيا يا شباب لعبت 6 مباريات، حققت 5 انتصارات وتعادل يتيم. هذا التعادل كان بافتتاح مبارياتها امام الراس الاخضر، وانتصرت على السعوديه برباعيه نظيفه. وبالمباراه الاخيره حققت الفوز بهدف مقابل لا شيء على الاوروغواي. وبدور 32 حطمت النمسا بثلاثيه نظيفه. اما بدور 16 فاقصت البرتغال بالمونديال الاخير للدون كريستيانو رونالدو، وكانت طريقه جدا مرعبه وقاسيه. ميكيل ميرينو دخل كبديل وانهى مشوار الدون كريستيانو رونالدو بكاس العالم. وبالدور ربع النهائي اسبانيا استخدمت نفس السم واقصت بلجيكا بسلاح ميرينو. ميكيل ميرينو يا جماعه دخل كبديل امام البرتغال بالدقيقه 85، وبعد 6 دقائق اقصى البرتغال. وامام بلجيكا دخل بالدقيقه 86، بالدقيقه 88 سجل هدف الفوز. هذا اللاعب فيك تقول عنه المنقذ باللحظات الاخيره. طيب، هذا الوصول للماتادور الاسباني لنصف النهائي بيعتبر الثالث في تاريخه، وحقق اللقب مره واحده سنه 2010. شو رايكم، ممكن اسبانيا تحقق اللقب الثاني بهي النسخه؟ المهم، اسبانيا سجلت 11 هدف واستقبلت هدف واحد فقط، وكان من بلجيكا بالدور ربع النهائي. يعني حرفيا ترسانه دفاعيه قويه. المنتخب الفرنسي رح يعرف يتعامل مع هيك دفاع ويسجل؟ توقعي للمتأهل من هي المباراة للنهائي بين اسبانيا وفرنسا. كل الناس رشحت فرنسا، بس العقدة الأبدية للمنتخب الفرنسي هي المنتخب الإسباني، وأنا رح رشح إسبانيا للتأهل لنهائي كأس العالم. انتوا شو رأيكم؟ تتفقوا معي؟ وطالما وصلت لهون معناته عجبك الفيديو، لهيك ما تنسى تحط لنا لايك، واذا اول مره بتشوفني ما تنسى تشترك بالقناه وتفعل جرس التنبيهات ليوصلك كل جديد. وخلونا نروح للمواجهه الثانيه بنصف النهائي، الارجنتين بمواجهه انجلترا. المنتخب الانجليزي صاحب الوصول الرابع لنصف نهائي كاس العالم. انجلترا يا جماعه تصدرت المجموعه بعد ما حصدت 7 نقاط بالفوز على كرواتيا وبنما والتعادل مع غانا. وبدور 32 تخطط منتخب الكونغو بصعوبه. اما بدور 16 فقدمت اجمل مباراه بكاس العالم وانتصرت على المكسيك، ووصلت لنصف النهائي بعد ما اقصت النرويج من ربع النهائي. سجل المنتخب الانجليزي 13 هدف واستقبل 6 اهداف. انجلترا يا جماعه فازت بكاس العالم مره واحده فقط بتاريخها، كانت سنه 1966. شو رايكم، تتوقعوا انجلترا تتخطى الارجنتين وتحقق لقب 2026؟ مثل ما حكينا، انجلترا راح تواجه منتخب التانغو صاحب 3 القاب كاس العالم بنسخه 1978 1986 و2022. الارجنتين تاهلت من دور المجموعات بعد ما تصدرت المجموعه ب9 نقاط، وبدور 32 واجهت منتخب الراس الاخضر وفازت عليه بصعوبه. اما بدور 16 فتخطط المنتخب المصري بريمونتادا تاريخيه بعد ما كانت قريبه كثير من توديع المونديال. وبربع النهائي فازت على سويسرا 3-1 وتأهلت لنصف النهائي. الأرجنتين سجلت 17 هدف واستقبلت 6 أهداف. ليونيل ميسي بآخر مونديال له يسعى لتحقيق اللقب للمرة الثانية على التوالي. فشو رأيكم، هاري كين أو ميسي بالنهائي؟ أما أنا فتوقعي للفائز من مباراة إنجلترا والأرجنتين، فعندي إحساس إنه المنتخب الإنجليزي رسميا راح يغادر المونديال والأرجنتين بمواجهة إسبانيا بالنهائي. والآن جاهزين لتعرفوا مين بطل كأس العالم 2026؟ الأرجنتين بمواجهة إسبانيا، مباراة رح تكون نار وممتعة لدرجة ما بنتوقعها. عندي إحساس مثل ما انتهى زمن رونالدينو وبلش زمن ميسي، بهي المباراة رح ينتهي زمن ليونيل ميسي ويبدأ رسميا زمن لامين يامال. ورسميا إسبانيا بطلة كأس العالم 2026. مبروك سلف للمنتخب الإسباني. أنا توقعت وأعطيتكم بطل كأس العالم 2026، إجا الدور عليكم. شو بتتوقعوا؟ اكتبوا لي بالتعليقات وخلينا نتحدى ونشوف مين صاحب التوقع الصح. وبالنهاية اللي ما عمل لايك يعمل، واللي ما اشترك بالقناة يشترك، وبشوفكم فيديو قادم. كان معكم أدهم، سلام.